بسم الله، صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم كامل خوتي وخواتاتي معايا في هذه la vidéo، ان شاء الله تنال اعجابكم. مجرد تدبيره او وصفه، سموها كما بغيتو شيرات، ان شاء الله تنال اعجابكم. اليوم جبت لكم roulé دجاج، يعني طريقه مبسطة اقتصادية، اكدوا لي الاقتصادية ومعقوده. نبداو بالمعقوده. هنا عندي بطاطا فورتها كمية، يعني ثلاث حبات هكا فورتهم، ودرتها راهم في الصوص تاع الثوم râpé، ودرت الملح والكمون، ما فيهاش بزاف المعقوده، التوابل والحرور والعكري الكاري كركم على جال اللون، ودرت شوية تاع القزبر، وقعدت نمرس فيها بهذا كامل. عندكم هذه الاداة وهي حاميه لازم تمرسوها وهي حامية. كما راكم تشوفوا نمرسها مليح. قلت لكم المعقوده ما فيهاش التوابل بزاف، هذيك مقبله، نوعو كل خطره واش نديرو. هنا كي حسيتها ما عطاتنيش اللون، جبت هنايا زعفران، درت شوية على راس المغرف، ودرت حبه تاع البيض، وقعدت نخلط فيهم. هذه معقودة تاع الناس، نقولوا الناس الغرب يديروها، يشربوا بها، ياكلوا بها الحريره. عذروني الشيرات، سمحوا لي، ما تقولوش رمضان طايق عليها، لا لا الحمد لله. ودير زوج مغارف تاع فرينه، الحمد لله النهار تم يفوتوا عليا ما شاء الله علامة، يعني ما مانيش ننظر ولا في الصيام، لا normal. قلت لكم هذه المعقوده ديريها، انا هنايا راني مع الصباح، لازم تكوني الصباح خدمي صوالح اللي يشدوك الوقت، عشية خلي غير صوالح الليل. شوفوا هنايا، هنا عندي نص صدر تاع الدجاج، انا بنديرو ال roulé. عندي حبه تاع البيض، عندي مغرف صغيرة تاع خردل، التوابل تعرفوا الدجاج يبغي التوابل، الملح، الكاري، التابل تاع الدجاج، شوية تاع راس الحانوت والحرور والزنجبيل. هامالا ندير كلش في ال hachoir يترحى كلشي في رحبه، ونديرو حبه بصل، ونديرو شوية تاع القزبر، ونرحو كل حاجة في رحبه. voilà، زوج فصوص تاع الثوم، حبه بصل مقطعه، وشوية تاع القزبر. تساعدك هاد العملية اللي ديري كلش في رحبه، à part الخبز المرحي ما ديريش باش ما تعيش ال hachoir تاعك. هذه عصره تاع ليمون او ملعقة تاع خل، ماشي حاجة تعوضيها بالخل تعوضيها. قلت لكم كلش رحيه في رحبه، à part الخبز ما ديريش خاطر تعيي ال hachoir تاعك، زعما حافظي عليها. نقولوا نرحي كلش. هنا بعد اللي رحينا درت زوج مغارف تاع la chapelure قد اللي يتلم معايا هذاك الخليط، ويجي زاكي، زعما نديرو البيض ويجي متماسك وزاكي بزاف، هذاك تاع les deux rouleaux. voilà، نجيبو ال papier film نقطعوه على شكل مستطيل باش يساعدك. هنا بنتي راهي تخدم. نجيبو نصف الكمية تاع الدجاج، voilà، وشمخي يدك بالماء باش تساعدك. الدجاج نعرفوه يتلصق، غير بيدك وشكلي على شكل هكا مستطيل. هنا الحشوه نحشيته غير بالجبن، كل وحده كان اللي يبغي يدير ثاني فوقو اللحم المرحي la viande، هيا يعني كل وحده تقوميه نفس الشيء وديريه نفس الشيء كيما هكا، وديريه فوقه، ديري papier film وتقلبيه فوقه وترولي. هنا انا يعجبني ندير تاع الساندويش احسن، داك الابيض يعجبني كي يذوب يمد له ذوق ويمد له شكل ما شاء الله. نبان للمبتدئات كيفاش يديروا، يعني ال papier film هذا ورق الشفاف راه يساعدك. roulé وزيري، roulé وزيري، ومن بعد ابداي تشكلي فيه. شوفوا كيفاش كيما هكا، ونحزم على الحواف من ومن. voilà، هذو غادي ونزيد نديره في الورق الالومنيوم، هذو غادي نفوروهم. هنا التقديم انتي وما بغيتي، انا قدمتها بصوص بيضاء، وكل واحد كيفاش يقدم ال roulé تاعو، بالزيتون بالجلبان، يعني نقولوا صوص بالحمص. هنايا شوفوا هنايا الصباح وراني مع العشية، هذه بنتي الصغيرة راهي توجد في les frites. ندير خبيزات وديروا sachet على ال plat بيعاونكم ال sachet كما راكم تشوفوا. ونجيب حبه تاع البيض. شوفوا هنايا الترماد، كاين اللي يبغي لهم، انا الزوج تاعي ما يبغيليش الخبز اليابس، نديرو في حبه البيض، ندير لها شوية تاع الملح، شوية في الكحل، تجي بنينه ديك البيض، وندير في الفرينة نرمدها. قلت لكم اللي بيدير في الخبز يعني تجي شابه مقرمشه وغاية، يعني كل وحده توكل نقولوا على حسب الافراد تاع العائلة تاعها، ديري اللي شي يبغوا كيما يبغوا ديروا. هي البطاطا تقطع الشيرات ما تكثروش، انا درت هنا 4 قطعت لي خير وبركة. هنا بديت نقلي، النار تكون شوية قوية شوية ماشي بزاف، وبديت نقلي فيهم تجو بزاف المعقول. شوف مهما كانت عندك البطاطا النوعية ماشي شابه وزعما تبعي هذه الطريقة غادي تجيك المعقوده ما شاء الله. هنا مغرف كبيرة تاع مارغرين ومغرف كبيرة تاع الزيت، ونحمروا هذاك ال roulé بعد اللي فات عليه نص ساعة هو يفور، احسن من الفرن شيرات. جربوها هاي المعقوده نوري لكم كيفاش راني كملتها. شوفوا يدي كاع ماهيش ليا غير معليش. ايا هنايا بعد اللي تحمروا هذيك la carcasse اللي قلعناها قلت لها ديريها باش تتبنن، حبه بصل، زوج فصوص تاع الثوم، قلاتهم مليح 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 في ذاك اليدام، ما فيش بزاف التوابل، الحرور وشوية زنجبيل والملح بطبيعة الحال. هذاك اليدام اللي قلينا فيه راه بنين. هنا شوفوا هنا زوج كيسان هكا تاع ماء، خلينا حتى طابت مليح، راكم تشوفوا طابت هذيك la sauce، زوج مغارف تاع جبن ابيض. اللي بدير نيشان la crème، انا باش تقطع لي، انا عندي عائلة ما شاء الله تجيني زاكية، نعاون بالماء نوجد صوص كيما هكا، عاد بندير الجبن وندير زوج مغارف كبار الجبن، وندير كاس الا ربع تاع كريمة طازجه، خلوها تغلي مليح. وزدت هنايا ما راحت لي اللقطة، زادت ال fromage râpé باه يمد لي نقولوا قوام الشباب، جات بزاف بنينه بنينه بزاف. نتمنى انهم يعجبوكم الوصفات وتجربوهم، جاو ما شاء الله. الى وصفه اخرى ان شاء الله، وصحة فطوركم وصحة سحوركم. ما تنساوناش نتوما الشيرات ديروا غير j'aime للفيديو باه يطلع الاخوات يستفادوا. راني نقدم لكم وصفات جد بسيطة واقتصادية في متناول الجميع مع الغلة اللي رانا فيه، وكل وحده تعيش على مقدورها ومقدور الزوج تاعها، يعني لا تكلف نفسا الا وسعها. وحاولوا تمدوا الوقت لنفوسكم باش ما نتلهاوش غير مع الكوزينة ونعيو رواحنا. كاين صوالح تخدموا الصباح خدميهم الصباح، صوالح عشية خدميهم عشية. في الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام خياتي، سلام، تحياتي كامل لكم.